اكو واحد ابن غني، تدري هذا ابن غني مولود وبفمه ملعقة ذهب وشيريد يصير له، فشاف فد يوم فتاة جميلة عجبتها، اجاها قال لها انا اريد اكون صديق وصاحب. قالت له انا بنت شريفة، بنت عائلة، انا مو من هذا اللون، لا انا ما امشي بهاي السكة، شكرا. دارت وجهها وراحت. فهذا ظل يلح عليها يتبعها، البنية ما تعطي مجال ابد. هذا تدري متعود ابن غني شيريد يصير له، مو صحيح؟ فراح لساحر، اسمعني بالله، راح الواحد قال له اريدك تسوي لي عمل، تجيب لي هاي البنية تخليها تتوسل بي، هاي شلون اني ابن فلان اجي اقولها اريدك وتقول لي لا. قال له تتدلل، قال له وهذا المبلغ اللي تريده، طلب مبلغ عالي، قال له تفضل هذا المبلغ بس جيب لي هاي البنية. قال له ورا يومين تجيني انا انطيك يعني السحر المطلوب. صدق ورا يومين راح له، قال له ها بشر، قال له اعتذر هاي البنية انا ما اقدر لها. قال له شنو ما تقدر لها؟ انت ساحر والك اسمك قال له ما اقدر لها، راح احكي لك الصدق، بس اني ادزك الى واحد متخصص بسحر المحبة، هذا متخصص بهذا السحر مال المحبة، روح له. قال له دزني إله، راح له، شرح له الموضوع، انطاه، قال له الفتاة هيج كذا، قال له ايه ما يخالف انا اجيب لك اياها لحد يمك. قام يضحك قال له ولا تدير بال، هذه سهلة سهلة. قال له ايش قد تريد مبلغ؟ انا هم خادم. طلب منه مبلغ، شال هذا هم طال مبلغ، قال له ايام ومر لي ويصير خير. بعد ايام اجاه قال له ها، قال له اعتذر هذه انا ما اقدر لها البنية. قال له شنو ما تقدر لها؟ قال له ما اقدر لها، لا اني اقدر لها ولا اي ساحر يستطيع ان يفعل معها شيء. قال له لما؟ قال له هذه البنت تداوم على قراءة سورة البقرة يوميا. مستحيل هذه يثبت عليها سحر أبدا. وبالفعل ما قدر لها وما قدر لها.